التي كانت إلى وقت قريب لا تختلف عن غيرها من المدن الجزائرية في انتشار الأوساخ، أصبحت اليوم تنظم مسابقات في نظافة الأحياء. مجموعة من الشباب ثاروا ضد هذه الظاهرة وجعلوا من ولايتهم الأنظف في الجزائر، وفضل ذلك يعود لنظام تاجمعت. نتابع هذا الريبورتاج الذي أعده لنا عمر حمامي من ولاية تيزي وزو. نعود إليكم للحديث مع ضيوف العدد. طبيعة خلابة تسخر بها منطقة القبرائل، لكن مع النمو الديموغرافي أصبحت هذه المناظر مشوهة بالنفايات المبعثرة في الطرقات والأماكن العمومية. ظاهرة انتشار النفايات دفعت المجلس الشعبي الولائي سنة 2013 لإطلاق مسابقة عيسى الدباح لاختيار أحسن قرية وبلدية نظيفة. Ce concours du village le plus propre, c'est aussi une occasion pour rendre un grand hommage à notre frère militant et ancien président d'Adumi, le martyr Issa Debah, lâchement assassiné il y a 10 ans. Cette 80e édition a réuni 63 villages. Alors qu'en 2013, il n'y avait que 39 participants. Ceci confirme la progression du niveau d'adhésion des villages et la prise de conscience de la population. En effet, le concours a déjà réussi de créer une dynamique, une compétition inter-village pour la propriété. Cela constitue d'ailleurs l'un des objectifs du concours. لقيت استحسان سكان القرى والمداشر الذين تأهبوا لتنظيف الشوارع والأماكن العمومية. nettoyer الدفاقين مادام بينا تسمعي سدي ينصوش تيفل تبكوا الحياه رقم نشربوا يعني لا كيتيرنا ستار بوت غنخدم ندير كل حاجه تشبع الدعوه كلي نكسوك النيجين نكسوك الوسخ باش نبروتيجي ثمورتنا المحامي ديالنا. 5 سنوات تمر على هذه المسابقة التي لقيت نجاحا كبيرا وأثمرت نتائج لم يكن يتوقعها الجميع، حيث لم يكتفي السكان بتنظيف قراهم بل حتى تزيينها وصنع لوحات فنية تعكس ثقافة المنطقة. مقران فارس يدير فيها كاكيم الطرق كيما تتفيا يعني الحمد لله فوس هكا سوينا دا صاوي الحمد لله قامنا يعني رزاقيم ورغم يدي خدمنا ذيك تاقينا كيف تاقيد المدرسة القرآن ولا غادي كتجي هذيك ولا غادي هذيك المدرسة تفتح. الشباح الله يفارق الشباح. C'est vraiment un plaisir de trouver quelqu'un d'Isdien. يعني j'encourage que ce dernier لو يتدفق comme un exemple باش نتبع ان شاء الله. Les trucs traditionnels qui خدم الفنيات نسال كيش بحال تدار نسال في لواء جماعة vraiment c'est un plaisir. اي والله الله يبارك بزاف لك نقانت مليح. إلا قصنا عندنا كثير موراي كي كنخمم لكم كيدير. خاصني لقاو نتخمم مسميزار
شتي ميزات تفرد يرسم مولاي كله تبدا تجهان تبدا تسعى النظام تبدا تسعى النقام تسعى تصديق هذا يعطي لنا او كل شيء انا قدام ثاني قرية حورة بمنطقة بوزكان من بين هذه القرى التي استجابت وعزمت على المشاركة في هذه المسابقة، حيث اتحد الكبير والصغير رجالا ونساء لتنظيف قريتهم وجعلها لوحة فنية بامتياز. تبدا في النقد في الحوره يقلن دي العرش نفيتشا راكم من بوزكان بيان سور لا تيزوزو تظهر باللي ما كانوا بارتيسيبي الكونكور كيما نعست رباح في يعني فيلاج بلو توب شو كانت سميتها كنا الحقيقه الشغل كيما نعرفوا مزيان خدمت توقف الكونكور هذا شو الكونكور كيف كاين رفض النظام المفروض يجدد النظام اللي غيجي نتكلم دي شويه نبيع صافي شحال كل راسكو هذا اللي قالوا ذاك يلين يتقشش مزوار ان شاء الله رايك ما كتولي ولكن الولف اللي تدري النظام ذيك ذا نتطلقوا بامي ذاك ما كان داخل مخامي الشمال مشيت هي مي تساود يطلقوا به بصح قالوا ما كاينش تا الا قد باللي تبدا في النار قالت زين كومونس نخدم لو تيرسيليكتيف نساعدو سو سونتر دو تري هاد سي موان تبدا نخدم ان شاء الله سي كان هاد الوكاله ديالنا نعملوا بوكو بلوس دونك لو تري تكمل تكوماسي كوخا دونك كيما راه دفض قرود مشطوحه كتزوير قال لي انا فلطوف كوماسي لو تري داخل بروميس دونك اوتوماتيك فيك ثانيه تفوت برا مين تفرا برا اوتوماتيك ماتيماتيكمون دفض تجديد داخل كدات ان شاء الله كان يدير الشغل ديالو هذا الدول استكفيو مني التجديدين ولا قال نقيم كذا النيفو ديالو كيكون ما كان ساكن تشعر وكأنك في متحف أو بيت شخصي، خاصة عند الوصول للمكان المسمى تجمع الذي يلتقي فيه السكان يوميا.
أيام الراحة والتفهم فيما صنعت أيديهم والتحدث عن أهمية النظافة وكذا البحث عن إنجازات أخرى تزيد جمالا لقريتهم. مسكن من بين عشرات القرى في منطقة القبائل التي تحولت إلى لوحات فنية تعكس جمال وثقافة الجزائر بفضل وعي السكان ومسابقة لاختيار أنظف قرية اسمها عيسى رباح. هي صور محفزة وتبعث للأمل. شباب ما عندوش شرطة البيئة، ما عندهمش عقوبات، ما عندهمش ردع. الأخ محمد واش رأيك؟ الجزائر كيشوفوا بلادنا هذه وحنا نطلبوا من الشعب الجزائري بصفة عامة كونوا يد في اليد وتعاونوا. وحنايا كعمال نظافة أنا في خدمة البلاد والعباد ليلا ونهارا، وماذا بين ولادنا يقعدوا في بلايص شابين ونضاف ونقايا يريحوا صافي بليزير كي تريح مع ولادك هكذايا بلاصة شابة نظيفة لاباس الحمد لله، ماشي تكون مريح وتشوف القمامة فوق راسك. حنا البارح صارتنا في أماكن والله العظيم والله حنا خدامين هما يرموا علينا في الزبل من فوق. إن شاء الله تعمل هذه إن شاء الله ماذا بينا نوعيو الناس ماذا بينا يتوعاو، الشعب كاع يتوعى ويشوف واش كاين باسكو وليدو يخرج للتيرا يلعب، وليدو يخرج يلعب قدام القمامة هذيك. ماهوش راه يجي أجنبي ولا ولادنا اللي راهم يلعبوا. نعم شكرا الأخ محمد. الأخ كريم ما هو تعليقكم؟ والله نلاحظوا ونشوفوا حينما المواطن ينخرط بقوة في نظافة محيطه الكل يستجيب. إذا لذلك أنا قلت لكم في قبل قليل بأن أفضل شرطي للبيئة هو المواطن انخرط أصبح الحي تاعو القرية تاعو نموذجية ونظيفة. لذلك كلنا لازم ننخرط وهذا ما يكفيش، لازم نتبعوها بطريقة عصرية في تسيير النفايات. ان شاء الله. شكرا لكم، شكرا. ان شاء الله تعمل الفكره المبادرات هذه تاع النظافه، فكره ربع الوطن من اجل الجزائر. ان شاء الله. شكرا لكم السيد كريم ومان، مدير عام للوكاله الوطنيه للنفايات على تلبيه الدعوه.